الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوا الله وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستبشروا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم إدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع السماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد ضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئتهم أغرقوا فادخلوا نارا ولم يجدوا لهم من دون الله أنصارا وقال نوح ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا والمؤمنات والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام ورحمة الله. اللهم صل على السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله استغفر الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به فلن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربي لما اتخذ صاحبة ولا ولدا أنه كان يقول سفيهنا على الله شططا أنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن علينا كذبا وأنه كان رجال من الإنس يموتون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث لهم أحدا أن لمسنا السماء فوجدناها مليت حرسا شديدا وشهبا وأن كنا نكون منها مقاعد للسمع ومن يستمع إلى يجد له شهابا رصدا وأن لا ندري أشبه بمن في الأرض مراد بربهم رشدا وأن منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق كددا وأن ظننا أن لن نوجد الله في الأرض ولن نوجده طلبا وأن لما سمعنا الهدى آمنا به ومن يؤمن بربه فلا يخاف بصرا ولا رهقا وأن منا المسلمون ومنا الكاسدون ومن أسلم فأولئك تحروا رشدا أما الكاسدون فكانوا لجهنم حطبا وإن لم يستقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير فيه رزق لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى ومن يورد عن ذكر ربه يسلكه عذابا سعدا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما كفرت ليدعوه كانوا يكونون عليه لبدا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا أملك له زرعا ولا رشدا قل إني لن يجيرني من الله أحد فلن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أصدق ناصرا وأقل عددا قل إن أدري كريم ما توعدون نجعل له ربي أمدا عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى بالرسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم من كذب له رسالات ربه وأحاط بما لديه محصى كل شيء عددا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام أيها السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله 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 يا الله يا